وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. इसके बाद अगला शरीक मुसाबका रोल नंबर 133 क़िरात सबा। मैं एक बात बीच में करना चाहूँगा कि जिस तरह हम यहाँ बैठकर देख रहे हैं, इसी तरह पूरी दुनिया से हमें लोग बिनूरिया मीडिया, बिनूरिया डिजिटल और इसी तरह हमारे फेसबुक, यूट्यूब तमाम तर चैनल से जो हमें जिन्होंने ज्वाइन किया है, जो देख रहे हैं और हमारे साथ इस मुसाबक़े में शरीक हैं, उनका भी हम पूरी इंतज़ामिया की तरफ से उनका शुक्रिया अदा करते हैं। अल्लाह करीम उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। रिवायत वर्ष। क़ुल या अहलल किताबि तआलौ इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल या अहलल किताबि तआलौ इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम। تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. يا أهل الكتاب لم تحاجون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. قراءة ابن كثير.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن تكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. بس رواية السوسي. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم تسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد
بالهدى ومن هو في ضلال مبين. بس قراءة كسائي. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في وما أصابكم سيقولون وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। ये थे शरीक मुसाबका मुबश्शिर अली वल मुदस्सिर अली। इनके उस्ताद मोहतरम हैं कारी हारून रशीद साहब। इनका ताल्लुक़ शोबा दारुल कुरान जामिया बिनोरिया।